اوه ايوه ايوه، هاي شنو هذا؟ مين صار؟ رب حظي، انا واحد ما ادبره، انا واحد ما ادبره المعدين. روح روح ولا روح، تعال قتلت اخوك احول، تعال نسيت انت احول. اوكي لازم ادور السوارات، هذا السوار اللي عندي احتمال مال موظفين مدري عاديين. اوكي كل مرة نركب للسوار رفاق. ايش هذا الشي راح نسويه؟ اول شي خلينا نشوف، لانه ما ندري شنو من. خريطة أشكركم. بيتزا تتاكل، هاي البيتزا تذكرني ببداية اللعبة، الشرطي والشرطيين الاثنين اللي انعضوا لما طاولة مخبل عضة فقرر يعضهم. صار تاريخ. Authorized staff only beyond this point. طاح حظك ايدا، هاي مو زين سوالك، يعني من البداية لازم اروح اعدله. شنو التعليق؟ شنو السالفة؟ اوكي الوضعية هنا لا صح، الوحوش اللي موجودة هناك توقعون وتخلينا. هاي انتي عبالي فد وحشي. ايه ليش تعلي؟ تعال تعال، هاي ليش هيك تعليق جاي يصير؟ شنو السالفة؟ وصل على السريع. اوكي وصل على قرار يودع، وحاليا هذا يتوقع هم ما يفتحها. اوكي شيء مقابل عندهم عزيمة اتوقع. شو الدكتورة؟ هاي شنو هاي الدكاترة هنا؟ معواد الشيء. روح ولي. دكتورة. هاي الدكتورة شكو ماكو. اللي حلو دكتور. فلسفة براسي. هسه احنا حاليا نريد نرقي نفسنا، فنريد نحصل سوار نوع ثاني، والوضعية هنا اوكي مطبخ هذا اذا جوعان تحتاج تاكل. شوف شو تريد تاكل اكل، ايش تريد بس قول. اي هاي سكين. حياة سعيدة. هلا وعيني شلونك؟ شو ينبحون ما يعرون يقول يو تعال حياة تعال. انا عندي بالدقية. تعال يو. شلونك سيادة العقيد؟ ايه لازم تاكل طريقتين هاي هم خل السالفة. لا التسليح ما تعطينا طلق طاح. okay هذا مخبل نايم. ايش not good. ما تصير ادمج قبل بعد سويت انا. زين سهر. هذا انتهى ويا الدبة يعني هذا السلاح ما له دخل، ما له دخل. السؤال اللي طرح نفسه هو بعد انا ما عندي شيء اخلي هذا المفتاح اصلا لازم يشمر. ايش اسوي بعد؟ هاي النبتة ام اثنينها، بس هنا شي يريد شي اخليه، شنو ما عندي شي عندي. دور شي اعتقد لقينا شي نريده. okay خلونا نروح نفرغ نفسنا ان شاء الله. صار تعبان بهالوضعية. wow تسجيل صوتي. هذا نفس الفيديو شفته من تحول ذاك. G virus is in the west area. Got it. نفتح الباب وننطلق. Good job. نروح لل west area. West area بعدين. Okay هذا ما يصير. وديني لل west area. احنا طبعا بالنهاية للعبة، هو حسب ما حكت ايد الا اذا تطلع ناصبة علي فهاي حالة ثانية. Okay هذا شنو؟ نحن وعندنا هذا التبريد تبريد من شنو؟ سويناها شلون سويناها؟ أخلمة كاملة. زين اوه هاي مكان جديد وغرفة خزن جديدة. حلو كلش حلو. هذا يقودنا إلى باب واحد أخير. What is this? إيه هذا عند السوار. Jesus. What happened here? والله لازقين لازقة بالشباك. كلش مسوينا وردة. Let's see. Senior staff clearance required for computer access. ما معلق الرجال، ما ادري ليش يسوي. Wow. اعتقد هذا الشيء يحتاج. Anyone here? Wow, what is this? هذا خطية ماكلينه وشابعين منه. ناقص تحركونه. What is this shit? What is this shit? انا ما ادري اعيب عليك بس عيب يعني ما قصدي، بس يا اخي انت عيب. هاي شنو الصوت؟ صوت غريب. ايوه. What is this? Jesus. مليون. You bastard. مات؟ Okay. افضل انه ادخل هنا لا اتورط الورطة مالتي. Okay، شنو عندنا؟ رمانة. باش هذا اللي يجيلي منه تلاص. باب ثاني وديني المدري وين، بس قبل لا نفكر هذا الشغلة اكو شي لازم اسويه. اوه ايش والله افتهمت. Dispensing solution now. هاي اسقي الزرع، اسقي الزرع، كيفكم انتم شلون تحجون؟ اعبيها سيم واجي اسقيهم زين، اسقي الاشجار ارويها بعد شو تريدون. هاي شنو؟ ماكم شغله وين ينحل. ليش معودين؟ راح انا اقول لك شغله، هاي وهاي خوات، هذا اخوهم الكبير وهذا الصغير. روح هذا الشيء. ايه يمكن يعني هم جاي. عندنا هذا وهذا شغلتين مغلوقات ما ادري ليش. خلينا نجرب نشوف هنا شنو السالفة، تنتظرنا بعدين نحيط. وطبعا كلنا يعرف انه هذا المكان ما يبشر بخير، وحوش مخابر تنتظرني. واو هذا السم اللي اريده. Okay، مبيد للأشياء تكوين مبيد النبت، ضع خرطوشة فارغة. حلو، عندي أضف الكمية المطلوبة لتكوين UMP مبردة. أعتقد هذا مو لغز، هو يسويه من حاله، بس شلون أفتح لهذا؟ أفتح الباب. أنت شو مسوين بيك يا عيني؟ شو مسوين بيك؟ طبخيك طبخ يا حياتي، طبخيك طبخ، ناعلينك نعش. وانا ما قصدي اعيب عليك، بس هي هاي اقول لك انت تعال. طبعا ما عرفت شنو نوع هجمتك، تدفل او شنو تسوي. خل علاقتنا بعيدة حتى ما نكتشف. Just die. هذا الرمز يفتح لي الباب. شوف 2 خط مدري شنو مد. هاي مش شافه. 2 2 2 خط. خوش. ايه هاي شنو هذا؟ هاي شنو؟ بالانشطار تتكاثرون انتم؟ شوف حرك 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 حرك، ذب ملح ذب ملح. استوى والله طبخنا. اوقف، هذا صار لازم تستوي، يعني ما يصير هيك. الهدف انه تستوي. بعد هاك لا تستوي لو بعده. بقت عليك روحي وياهم. وانا مخلى من المكان اللي فاتت وضاعت. انا المفروض ما اركض هيك سرعة. هذا ايه اسمعني عيني، بعدين احكي وياك، بعدين اصبر اصبر، عندي باب افتحه واجي. زين هسه نحل اللغز. اللغز قال لي نزل هاي، اضغط النوب هاي، النوب هاي، النوب هاي. انطي انت ما لك شغل. okay هسه نروح ننزل جوا. هذا المحلول بعد وقت عليه. وين ننزل؟ ها حد روح. تعال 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 حياتي تعال، بعدين اشوفك. ازمة طلق، تشرد عنهم احسن من ما يقتلوك. شو عندك؟ لانهم احسن من ما يقتلوك او يعضوك، او حتى ما شفنا شنو عضتهم اصلا او قتلتهم او هجومهم، ما نريد نشوفه اصلا، الله لا يورينا. ماشي رجعنا في هذا الوقت، المكان ما يبشر بخير. خلينا نتأكد من الجهة الثانية بالبداية قبل لا ندفع نفسنا هاي الدفعة. خريطة للإتفاق، أشكركم. أصلا ما جاي أستخدم الخريطة بحياتي كلها. ليش؟ خاف تعبت والله، كلش تعبت أنتم. يلا يبقى عندي السلاح. نمشي خالص، ليش يضبط؟ okay، إلى الطريق اللي نحتاجه واللي أتوقع وحوشه هم شجر، وحش المدمر شجرة. okay كهرباء يا ريت. لا نطفي القوة، احنا نظل نشغل القوة وراكم، هاي خوش السالفة. كأنه مخبل، سوي نفسه هو ميت. مجموعة مخابير. هذا النار ماله. على عرض حلو. كأس العالم ربحنا، تاخذه شو تسوي بيه هم ما يخالف. بس انت شبه خبطت. okay احتاج شي يفيد بهاي السالفة. هذا الحين قاعد اشوف ديمت. يلا منو يجي بيكم اول؟ اوكي تعال حياتي، شلونك؟ شكم اكو؟ هاي ليش؟ ما اتفقنا هيجي، كوجيما تجي تو؟ هذا سوى طلعاته. ايه كوجيما، اكلها كوجيما. Hey, good job for me. سهلت المهمة يعني، ما بعدين تصدموني، بس هذا يريد يصدمني. لك حجي ان شاء الله. يعني الاجراءات. ايش شكلك؟ شكلك انت مسلم اعتراف، بس بعدين تريد تقعد على اساس تسوي لي surprise. يعني شوف هم كانوا يقولوا لي هذا هو السلاح الناجح، ورجعت مثل ما كنت، يعني ما استهلكنا. اوه ايوه ايوه، هاي شنو هذا؟ مين صار؟ رب حظي، انا واحد ما ادبره، انا واحد ما ادبره ما ادري. روح روح ولا روح. تعال، قتلت اخوك احول. تعال، نسيت انت احول. Okay، تعال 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 الاحول. Let's finish it quickly. زي ما اتفقنا هيك، بس يلا. صدموني، ما كنت متوقعهم نهائيا. هذا لازم نشغل القوة. أعرف أنا شو أسوي، جاي هنا وأنا أعرف إنه طريقي فوق. أنت شو تريد؟ ها؟ شو تريد يعني؟ أنت شو تريد؟ Son of a bitch. شو تريد؟ ها؟ شو تريد؟ لا، كم عليك؟ لا تركض، لا تركض، بس نام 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 نام. اي تطلق طلقة، انت من تفوت طلقة انا كلش اطول كلش. طيب مرة ثانية لا تعيد، لا تعيد شيء. اي هسه اتفقنا، خليتك تفيض، خليتك تفيض، هذا هو جزائك. حتى مرة ثانية لا تقوم من النوم. غباء مطفية وما تدري شنو اكو، وتو ابو لسان. هذا شنو؟ انت شاب، يلا شنو؟ الدنيا تمطر مخابير، اي شنو بعد السالفة؟ ها؟ شنو يعني انت؟ تسوي لي surprise يعني مثلا؟ انطاح لي مخبل ثاني، الدنيا تمطر مخابير اليوم. ذكرت شخص ما. شبيج صيحين؟ ها؟ يا بنية، يا مضوجك يا مضوجك، ايش صيحين كذي؟ Okay، لقينا معدل الاشارات اللي راح يحل السالفة. راح هذا طريقي غصبا علي، لازم اجي له انه بي شغل لي الكهرباء. حلو، المكان اللي ردناه، ياباني للمكان اللي اريده.